في مشهد مهيب حشود بعشرات الآلاف يزحفون من جميع المدن التركية، وطائرات تحمل مئات المسلمين من جميع دول العالم. وجهتهم المرتقبة اسطنبول، وتحديدا مسجد الفاتح، لوداع الشيخ الذي دخل قلوب الملايين، وبسببه دخل الآلاف الإسلام. هو زعيم الجماعة الدينية الأكبر عددا والأكثر تأثيرا في تركيا، جماعة إسماعيل آغا، التي ساهمت بإفشال مخطط الانقلاب على أردوغان، ولها كلمة الفصل في الانتخابات التركية. عندما يريد المؤرخون وصف تقدم الإسلام في 60 سنة الماضية، لا يمكنهم أبدا تجاهل اسم محمود أوستا عثمان أوغلو، المعروف باسم محمود أفندي. صوفي التوجه، نقشبندي الطريقة، حنفي المذهب والفقه، قضى كل حياته في خدمة الإسلام، فقد ساعد في تخريج عشرات الآلاف من العلماء، وافتتح عددا لا يحصى من المساجد والمعاهد. فمن هو محمود أفندي؟ وكيف أصبح شيخ الجماعة الأكثر تأثيرا في تركيا؟ ولد الشيخ محمود أفندي عام 1929 في طرابزون التركية. كان والده علي أفندي نجل مصطفى أفندي، ووالدته فاطمة ابنة طوفان أفندي، من الأشخاص المعروفين بالزهد والتقوى. في 6 من عمره حفظ الشيخ محمود أفندي القرآن. كان نضج الشيخ محمود أفندي في طفولته يذهل كل من حوله بسبب ذكائه وفطنته، لدرجة أن الناس في قريته كانوا يطلقون اسم محمود على أبنائهم على أمل أن يكونوا مثله. عندما كان صغيرا سافر الشيخ إلى مدينة قيصر من أجل الدراسات الإسلامية وأخذ بعض الدروس. بعد أن مكث في قيصر لمدة عام، عاد إلى قريته الأصلية ودرس القراءات على يد أشهر علماء القراءات في تلك الفترة، الشيخ محمد رشيد عاشق كوتلو أفندي. كما تعلم علوم البلاغة وعلم الكلام وتفسير القرآن والفقه وغيرها من العلوم على يد الشيخ دورسون فوزي أفندي. في عمر 16 حصل على إجازة في العلوم النقلية والعقلية، وفي نفس العام أكمل الشيخ دراسته وتزوج من زهرة هانم. ثم بدأ الشيخ عمله التطوعي كإمام بعد حصوله على درجته الجامعية، واستمر في التدريس والوعظ، وبدأت الناس تجتمع حوله حتى أصبح شيخ الجماعة الأكبر في تركيا. جماعة إسماعيل آغا. بدأ الشيخ محمود أفندي يخصص دروسا للطلاب في المساجد في تركيا، وفي كل سنة كان يسافر لمدة 3 أسابيع إلى دول غربية لتعليم الناس ودعوتهم. في عام 1954 أصبح إماما لمسجد إسماعيل آغا في اسطنبول، وبقي فيه حتى أحيل إلى التقاعد عام 1996. خلال هذه السنوات تمكن من جذب الآلاف من الطلاب والمريدين، ومرت تركيا خلال هذه السنوات بالعديد من التقلبات السياسية، لكنه فضل تجنب الصراع وحث الناس على عدم اللجوء إلى السلاح، بالرغم من المضايقات الكثيرة التي تعرض لها هو وجماعته. ففي عام 1960 نفاه العسكر إلى مدينة إسكي شهير، لكن مفتي اسطنبول دافع عنه وأبطل القرار. وفي عام 1982 اتهم باغتيال مفتي منطقة أوسكودار، إلا أن المحكمة بعد 2 سنين حكمت ببراءته. في عام 2007 تعرض لمحاولة اغتيال بعد أن أطلق مجهولون الرصاص على سيارته، وعند نقله إلى المشفى لحقه المجهولون وأطلقوا النار عليه هناك، لكن المحاولة باءت بالفشل أيضا. هذه المحاولة كانت بعد عام من مقتل الشيخ بيرم علي أوزتورك في جامع إسماعيل آغا، وهو أكبر طلاب الشيخ محمود. مع كل هذه الحوادث العنيفة التي حدثت معه خلال حياته، لكنه حافظ على مبادئه السلمية وأبعد جماعته عن الانزلاق نحو العنف. وتتميز جماعته بزي خاص يرتديه الجميع، تسمى الملابس النسائية بالشرشف، وهي ملابس سوداء واسعة لا تظهر سوى العيون والأنف. أما الرجال فيرتدون لباسا إسلاميا بطراز عثماني، ويطلقون لحاهم ويغطون رؤوسهم.
ويتبعون المذهب الحنفي ويطبقون كل ما فيه، كما يتعلمون العربية الفصحى ويتحدثون بها بطلاقة. ولهذه الجماعة ثقل وتأثير كبير في تركيا، ولها وزن انتخابي يقدر بنحو 3%، وكان لها تأثير واضح في إفشال مخطط الانقلاب على أردوغان عام 2016. وبين داخل تركيا وخارجها دخل الشيخ محمود إلى قلوب ملايين المسلمين، وأصبح له أتباع في كل أنحاء العالم. وفي يوم الخميس الواقع في 23 من حزيران عام 2022 توفي الشيخ محمود أسطى عثمان أوغلو عن عمر ناهز 93 عاما في المشفى، حيث كان يعالج من مرض في الكلى. فهل سمعت عن الشيخ محمود من قبل؟ وماذا تعرف عنه؟